فالمساله هنا محتاجه ان احنا نخش في صناعات اولا يكون فيها، او ان احنا نجهز مصانعنا زي ما انت بتقول ان هي تتعامل مع كافه الاقطان سواء طويل التيله او قصير التيله، مش بس طويل التيله، لان المصانع فيها هذه التجهيزات. ثانيا ان احنا يبقى في نوع من انواع التخطيط الزراعي السليم، بحيث ان احنا بس لا نركز على القطن الطويل طيب التيله. برضه حضرتك ما قلتليش انتوا عملتوا ايه في وزاره الصناعه عشان تتعاملوا مع المشكله دي؟ لا، ما انا بقول لك هي دي بتبدا من التخطيط الزراعي. يعني هل احنا بنشتغل في جزر منعزله، وزاره الزراعه لا لا لوحدها لا والصناعه لا لا، لوحدها بالعكس احنا كونا مجلس اعلى للصناعات النسيجيه عشان نبتدي نعمل هذا التكامل ما بين الحلقات المختلفه. وده فعلا تم، وانا شخصيا اصدرت بيه قرار بحيث ان المجلس ده موجود بقى فيه ممثل في الغزول، ممثل في الصناعات النسيجيه، ممثل في صناعات الملابس، بحيث ان ما يكونش في الجزر المنعزله اللي انت بتتكلم عنها. تتوقع الحلول هتجد طريقها على الارض امتى؟ بعد قد ايه من الوقت؟ لا، هي طالما بالك وابتدت العجله تدور وبقى في تخطيط سليم، بالتاكيد ان احنا يعني نقدر ان احنا في شهور قليله نقدر ننظم هذه العمليه.